السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. عواشركم مبروك وعيدكم مبارك، تدخل عليكم هذا العيد بالصحة والعافية وطول العمر وما تمنيتو يا ربي، والله يرحم المرحومين ديالنا جميع المسلمين ان شاء الله، واللي مريض الله يشافيه اخوتي. ودعوا لي مع واحد الوالدة، دعوا لي معاها بزاف بزاف، مريضه عندي مرض صعيب، الله يرحم الوالدين، دعوا لي معاها. هذا هو الطلب ديالي من عندكم، نتمنى يا ربي تدعوا لي معاها بالشفاء العاجل. وتبارك الله عليكم اخوتي، والضغط ديال هاد العيد وهذا المرض الوالدة، والله الا خرجت قلت نبعد بزاف من المدينة باش نرتاح شويش، وخرجت هنا لهذا الاتجاه ديال بن سعيد. دنيا باقا مفوجه، باقي ما فيهاش بزاف د البشر، باقي ما فيهاش البنايات بزاف، وهانتوما كتشوفوا الدنيا غزاله. هذا الشارع اللي يدين سيدي حسين كلشي مجهز عندهم هنا تبارك الله. هنا كتجي طرامبيه نمره 6، كتجي من عند الحياني لهذا بدريون، تحت المحطة ديال الحوت، تحت المحطة ديال المسافرين، حيت هاد الجهة كلشي راه ليلة خوتي. هنايا هاد الجمال عندهم، الا بغيتو الحليب، بغيتو الحليب ديال الجمال، اللي بغى الحليب، وبزاف ديال الحاجات ديال الصحراوي كيجيبوهم من هنايا، بزاف ديال اللي بغاتي شي حاجة كيجي عند هاد الناس الصحراوي تيديهم. وهادو هنا الطرف هاد الارض كيتباعوه، تما كتشوفوها البلاكه فين هي، عندهم ال numéro ديالهم، اللي بغى يتواصل مع بينو وبين مول الارض بلا ما يولي لا سمسار لا حتى شي حاجة. خوتي السماسريه راهم كيديو الفلوس، وإلا بغاو يقبحوا لك الارض اللي يقبحوها، وإلا بغاو يزينوها كيزينوها، هما هادو السماسريه وكيديو الفلوس. المهم الا كان شي سمسار مزيان وكيورينا الناس داك الشيء هو هذاك، ماشي مشكل، بصحته وبراحته. هذه اختي الغرسه لا تبع، هذه الارض كاملة لا تبع اللي في هذه الغرسه، غزاله جات على الطريق. ها نتوما كتشوفوا مثلا هاد طرف الارض فيها جوج الشوكات، ها نتوما. والديور حتى هما كيتباعوا عاوتاني، اللي بغى شي ديور راه من الناس، كاينه الناس كاين اللي عندهم كيبنيو ويعاودوا في البيع الديور. زعما انا كننصح العيالات وكننصح الناس اللي ما كيفهموش في البني يشريو الدار واقفة، حيت الدار ملي كتشري الارض كيوقع لك فيها المشاكل ديال الرخصة، وكيوقع لك الفكرة اللي ما عندوش اللي يجري له اخوتي، واللي ما عندوش اللي يعرف شي الادارات وما كيعرفش التماره ديال الادارات والتماره ديال الرخصة، يشري الدويره واجدة، واخا تكون لاجور، واخا تكون ما فيهاش الماء والضوء، المهم شريها واقفة. ايوا وهنا خوتي هنايا شبرت انا، بقيت كنتسارى هنايا، اللي بغى زعما يجي هاد المنطقة هادي يجيب اتاي ويجيب مع القهوة وكرواسه ويجلس هنايا مع راسو يدوز العشية غزاله، احسن من الضغط ديال المدينة. وهذا التواسع باقيين هنا غزالين، هذا الشيء بدري، وهذا هما اللي يقولوا هاد الحومه بن سعيد. نتوما كتشوفوا الزيتون، والنهار كان مشمش مشمش مزيان. ما دابا العواشر ما حلتنا السخره الدار، ما حلتنا انا هادي، وانا سمحت في كلشي وجيت هربت من هنايا. واحد شميشه واحد شميشه. ونتمنى لكم اخوتي تدعمونا بال like ديالكم وشي commentaire مزيون، ندعي له مع الوالدة، ما خصني حتى شي حاجة اصلا. انا نبغي ن partager معكم شي حوايج كنعملهم وصافي، ماشي زعما قصد باش ندخلوا منا الفلوس ولا شي حاجة. الناس اليوتيوبر راهم عارفين شنو كاين، غير ن partager يو زعما شي حوايج كنعملوهم كنبغيو ن partager يوهم معكم. الاخوان ديالنا كاملين اللي متبعيني كنشكرهم كاملين بزاف على ال commentaires ديالهم، على كل شيء اللي كيسقسي يقول لي عايشه علاش ما بقيتش تحط، حيت انا الوالدة كانت مريضه وما بقيتش عندي الطاقة باش نعمل حتى شي حاجة. والله العظيم اخوتي راه الوالدة هي كل شيء، الوالدين صفة عامة، الوالدين ديالنا هما كل شيء في حياتنا. الا مشاو الوالدين ما يبقى حتى شي حاجة. قال هذاك اي فرحه كما كدوز عليك ما لا تحشي بها. وهنا خوتي باش نمشيو لواحد المحل ديال الصنادل ديال الميكا في برشيفه. هادشي عندهم واحد السيد يلاه فتح الحانوت الجديد. هاد الحوايج هذا الصنادل عي كنت دايزه وشفتو عجبوني، داك الشيء غزال عندهم والثمن مزيون. زعما الثمن شي ثمن مناسب، ماشي فحال المدينة مثلا كتجبر شي حوايج غاليين مثلا في هاد السندلات. هانتوما كتشوفوا الماركات والحاجة مزيونه والثمن مناسب. كتجبر مثلا هذه في المدينة زعما ما نعرف شحال. انا عجباتني هاد الصنيدليه، ها هي شريتها. وهنا هادو ديال الرجال، ها في ال rose، ها في الموف، ها في الخضار. الصحة والراحة الشباب. هنا الصنادل تا هما عاود الرجال، ها هما هنايا. المهم هاد الحانوت عنده كلشي، لا من الاطفال حتى الصغير للكبير. وهنا جا هاد الحانوت برشيفه حدا المدرسة، بحال ماشيين امانديس ديال برشيفه حدا المدرسة جات تما واحد البلاصة يقولوا الجامع بني يوسف. وتبارك الله عليكم، نتمنى لكم التوفيق وكنشكركم كاملين، وتحياتي لكم وعيدكم مبارك سعيد. ونتلاقاو شي فيديو احسن من هذا ان شاء الله بحول الله. وإلا خاصكم شي حاجة مثلا شي خريجة ولاد يقولوها لي في commentaire ان شاء الله يا ربي، ونخرجكم معايا. ودابا جات الصيف غنخرجوا كاملين ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.